Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Le deuxième chapitre du livre Think and Grow Rich. كنا هضرنا في le premier chapitre على quelques concepts de base اللي كانوا l'importance d'avoir un but في الحياة ضروري. وهضرنا على le fait ديال انه il ne faut pas abandonner باش ما يوقعش لينا كيف ما وقع الأونكل داغبي اللي باع الارض ديالو اللي كانت فيها الذهب ou la personne qui l'a acheté de l'or quelques mètres après on demandait à oncle Darby mais heureusement il a compris la leçon واستعمل هاد la leçon هذا في l'industrie ديالو ديال l'assurance وكان les clients préférés ديالو هما اللي كيقولوا ليه لا ما نشتروش مع ديك l'assurance هو اللي كان موراهم il n'abandonne pas en tout cas c'est ce qu'il a appris في هذيك l'expérience ديالو في هذيك التجربه ديالو c'est ce qu'il a compris qu'il ne faut pas abandonner du tout وكان كيبيع 1 مليون دولار في العام ديال les assurances بسبب هذاك الشيء اللي وقع ليه donc en tout cas il a appris de l'expérience ديالو ديال l'échec ديال انه il a abandonné donc حنا فهمنا على انه il ne faut pas abandonner à partir du moment où كنلقاو شي حاجه اللي غادي نعيشوا عليها وبغينا نحققوها في الحياه ديالنا il faut pas abandonner وهضرنا اوسي على انه l'échec ما نخافوش من l'échec l'échec est une partie indispensable pour la réussite ما كتجي حتى شي réussite sans échec ما كيجيش un succès ما كتجيش une réussite particulière sans échec ضروري من l'échec. L'échec, ce n'est pas le contraire du succès, mais c'est une partie de le succès. Donc c'était ça le premier chapitre. Le deuxième chapitre, Napoléon Hill a parlé de la première étape vers la richesse, qui est le désir. Le désir. Edison, par exemple, il a dit un grand désir. Napoléon Hill a dit le désir. C'est la première étape. C'est vraiment la base. Edison a un grand désir باش يدير la lampe électrique. كان عنده un grand désir. كان واضح في هذه المسألة. عارف شنو باغي وكان عنده vraiment un désir انه يدير هذه المسألة هذه. وهذا لو ديزير هذا هو اللي عطاه لا فورس انه يصبر après 999 tentatives او 9000. alors كاين اللي كيقول 900 tentatives كاين اللي يقول 9000 en tout cas ناخذوا حنا اقل عدد اللي هو 999 tentatives d'échec يعني la première échouée la deuxième échouée la 999 là كندوزو عندو 3 entretiens pour avoir un poste et كنقولوا ما كاين والو ما كاين حتى شي حاجه donc 999 tentatives منين جاتو واش les capacités intellectuelles اللي عنده non. Est-ce que la condition financière dialo? Non. Est-ce que la famille dialo? Non. C'est ce désir. C'est le désir de la force. Le désir qui donne la force d'endurer, la force de poursuivre quelque chose qu'on désire vraiment. Barn la même chose. Barn, le premier chapitre, qu'elle a un désir d'être l'associé. وهاد بارن هذا il raconte à Napoléon Hill qui est l'auteur قال لي انا فاش كنت غادي عند اديسون جو مو ديزي با انه الا ما استقاتش سي با غراف غير نبقى مع ان اوفريي جو في فوار نشوف معاه وهذا كان عنده فا جو فو اتر لاسوسي ديال اديسون وهذا لو ديزير هو اللي خلاه يصبر بوندون 5 ans وهو في لاتولي ديالو كيعاونو ainsi de suite حتى جاتو l'opportunité ديال انه يحقق لو غيف ديالو qui était d'être l'associé ديال Edison. C'est ce désir. Alors هاد لو ديزير هذا à partir du moment où on trouve quelque chose de passionnant وكما قلت لكم la dernière fois on n'est pas obligé d'avoir la même chose le même désir on ne devrait pas de toute façon parce que حنا مختلفين مختلفين على بعضياتنا دونك كل واحد سبحان الله العظيم عطاه واحد لاتوش عطاه واحد الميول كيلكو بار عطاه واحد القدرات معينه اللي الا بحثت كيقول لك لو فواياج لو بلو لون لو فواياج او سان دو سوا الا خدا الانسان الوقت ديالو وفكر
ودخل في راسو وبحث في راسو وعرف انه لي شوز بوزيتيف اللي فيه لي كاليتي، وعرف شنو هما لي فيبليس ديالو، وعرف شنو بغا، وعرف كيس كي لوي في بليزير، وعرف انه كيفاش بغا يسالي حياته، وعرف راسو شنو باغي واش كيتسنى من الحياه انسي دو سويت. لو فواياج لو بلو لون اي لو فواياج او سان دو سوا. الا كان الانسان دخل غادي نلقاو دي شوز مختلفين، انا غنلقى اون شوز، انت غتلقى اون اوتر شوز، لا ترو بيرسون غتلقى اون اوتر شوز، وغنعمروا الارض بهاد لاكومبليسمون. سي فريمون فوندامونتال، سي فريمون فوندامونتال. سينو غنعيشوا كيف ما قلنا على لا سيرفاس. يلا ايا شنو نقراو، اون فا افوار دي زيتود، لا فاك، دي زيكول، انسي دو سويت. اشنو من بعد خصنا نخدموا، حنا نخدموا من بعد خصنا نشوفوا كيفاش غادي نشريو دار، اون دوا سماريي، اون دوا افوار دي زونفون تري بيان داكور، ومن بعد غيان ما كاين حتى شي حاجه. دونك يا اما هنا يا اما هنا. دونك حنا كيف ما هضرنا اون فو سورتير، اون فو فريمون ريبوندر لا كولتور ديال انه راه كلشي ممكن، راه كلشي ممكن. وهذا الشيء هذا ديال ايتود، دار، زواج، واولاد، انسي دو سويت، سي فريمون لا سوسيتي اللي دارت، سي فريمون لا سوسيتي اللي دارت لينا هاد الا فاسوني لا مانيير دو بونسي ديالنا، الا فريمون فاسوني لا مانيير دو بونسي ديالنا. هادشي مزيان، خصو يكون، ما تقولش ما خصوش يكون، خصو يكون، سي فوندامونتال، من الضروريات، من الضروريات. ولكن ماشي هادشي هو ولا فان في حد ذاته، ماشي هو لا فان في حد ذاته. بدليل ان الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي اللي مروي في صحيح مسلم، حديث قدسي طويل، الله سبحانه وتعالى كيهضر على نفسه، وحديث قدسي طويل غناخذوا غير واحد المقطع، دو فراز في الوسط ديالو، انه قال لك الله سبحانه وتعالى: لو اجتمع اولكم واخركم وانسكم وجنكم وطلب مني كل واحد منكم مسألته واعطيت كل واحد المسألة ديالو، ما نقص ذلك في ملكي شيئا كما ينقص المخيط اذا ادخلتها البحر. داك المخيط بحال البرا كبيره، دخلتيها في البحر وزدتيها، اش غتنقصات منها؟ اش نقصتي من البحر؟ غيان. اولنا واخرنا وانسنا وجننا. اذا هي دو لابوندونس، كاينه لابوندونس، هي بوكو دو شوز افوار، كلشي ممكن. تقول لي واش توت بوسيبل؟ ها انت الحديث القدسي ديال الله سبحانه وتعالى: اجتمع وطلب مني ونعطيك وما نقص مني حتى شي حاجه. اذا كاين. وفين كاين الخلل؟ كاين الخلل كاين عندنا حنا في لا ماشين انتيليكتوال ديالنا، هي اللي في اون سورت كو لا شوز اللي بوسيبل ولا شوز اللي اون ريفورت. كاين يقول لك whether you think you can or you can't you are right. هي هذه القضيه هذه. اسكو واش tu penses انك tu es capable de faire quelque chose او لا tu ne peux pas avoir. عندك الصح، قلتي وي جو بو فير، عندك الصح. قلتي وي جو نو بو با باسكو هي العدو ديال لا ريوسيت، راك عندك الصح. tu peux عندك الصح، tu peux pas عندك الصح. اون توكا الله سبحانه وتعالى قال لك تجمعوا كاملين وتقول لي كل واحد فيكم شنو بغا، ما نقص من عندي حتى شي حاجه. اذا كاينه لابوندونس كاينه. il faut avoir on creuse au sein de nous-mêmes ونعرفوا اش كننتظروا من الحياه ديالنا، شنو بغينا من الحياه ديالنا، ونديروا لو بلان نيسيسير. دونك هادشي هذا جوسكا ماتنون سا باغي سامبل، ولكن ابخي كاين واحد ليفور. نابوليون قال لك: اسكو فوز ات بري ا دوني، شنو مستعد تعطي اون روتور؟ انت بغيتي هذا الشيء، راه عندك ممكن تطلب اللي بغيتي، ولكن واش مستعد تدير ليفور؟ راه هنا فين كاين المشكل. واش مستعد دير ليفور نيسيسير بور اوبتونير سكو تو فو؟ سي سا لو بروبليم. كيقول لك في الشاعر: وليس المطالب بالتمني ولكن تؤخذ الدنيا غلابه. ليس المطالب بالتمني ولكن تؤخذ الدنيا غلابه. اسكو فوزيت بري انه كاينه اون بارتي ايفور، كاينه اون بارتي ديزير اللي مطلوقه. الله سبحانه وتعالى طلق لنا الكره الارضيه، قال لك خذ اللي بغيتي، طلب اللي بغيتي، يا اوكان بروبليم. ولكن كاينه واحد البارتي اسباب و ايفور وجهد. اسكو فوزيت بري؟ كاين دو شوز ديفيرون. دونك مع هاد ليفور هذا نابوليون هيل هضر على انه جو ني با لو شوا. C'est ça ce que je veux. Il n'y a pas d'autres options possibles. ما هو pas de retraite. ما كاينش لا retraite. بحال وعطى ليستوار ديال مارشال فيلد. مارشال فيلد il était un businessman في les États-Unis شحال هادي في les années 1800 في القرن 19. وكان وقع واحد لانسوندي، لو غراند انسوندي دو شيكاغو، لو غراند انسوندي دو شيكاغو، وكان خرب لهم شيكاغو كلها. 300 بيرسون ماتوا،
100 000 بيرسون بقاو بلا ديور بلا حتى شي حاجه وكنتجمعوا لي زونتربرونور اللي عندهم لي ستور ولي ماغازان في لافيل وقالوا شنو غادي نديروا دابا كيس كون فا كلهم قالوا فا شونجي دوندغو دابا هنا كاين ما كاين والو ما بقاو الديور ما كاين بوتيك لي ماغازان كلشي مشى ما بقى حتى شي حاجه الناس ما لقاو فين يسكنوا دابا نتوما كتقول لنا نديروا لو بيزنس ما يمكنش خصنا اون دوا سمي ناض واحد هذا المارشال الفيت قال لهم لا اور دو كيستيون اور دو كيستيون انا جو فو كونستروير لو ماغازان دوبي توجور هنا في هاد البلاصه هادي ما غنبدلش انا ما مشيت حتى شي بلاصه مشاو هما بقاو في شيكاغو هاد مارشال فيلد في les années 1840 et jusqu'à maintenant d'abord مازالين les magasins ديال مارشال فيلد في شيكاغو il a réussi هذاك الشيء اللي بغا هو il a réussi tout est possible كلشي ممكن انا قلت لكم كاينه une partie d'effort est-ce qu'on est prêt à faire ce qui est nécessaire ونحيدوا les mauvaises habitudes les distractions et on se met au travail selon notre désir, mais selon ce que nous devons obtenir. Non, selon notre désir et par expérience. والناس اللي كينجحوا في الحياة وفي السير الذاتية ديال الناس في الكون إلى يومنا هذا هذوك الحاجيات اللي حنا كنبغيوهم اللي كيقولوا لنا لا سوسيتي راه il faut avoir ça كيجيو مع لو ديزير donc pour qu'on soit pratique مع هاد لو ديزير هذا et qu'on n'abandonne pas pour qu'on soit pratique il faudrait prendre ثلاثه ديال المحاور في الحياة انا ولا مشيتو the wheel of life عجلة الحياة غتلقاو كاين شي 8 ديال areas of life او 8 ديال الادوار او 8 ديال المسائل اللي كنعيشوا عليها حنا كاملين كنعيشوا بنفس المساله الوغ كاين لا بروميير مثلا ça peut être professionnel la deuxième ça peut être spirituel la troisième ça peut être personnel ou la développement mon développement personnel en tant que personne ça peut être aussi finance ça peut être famille, ça peut être plein de choses. شي 8 ولا 10 ديال المسائل اختار شنو هو سكي بريوريتير pour vous. شنو qu'est-ce qui serait prioritaire. بالنسبه لي انا سكي بريوريتير غادي يكون بروفيسيونيل وغادي يكون spirituel وغادي يكون سيلف ديفلوبمنت ثلاثه éventuellement famille aussi éventuellement famille. Et je réfléchis par rapport à ce que je veux accomplir l'année prochaine. On est en train d'être pratique par rapport au désir, par rapport au fait de ne pas abandonner, d'accord. Et par rapport à il n'y a pas de retraite, c'est ça ce que je veux, c'est ça ce que je veux réaliser. Bien sûr, mais c'est ça ce que je veux. Donc, en 2021, je prends professionnel. La question suivante. Abdeslam, si tu devais tout avoir, par exemple, si tu devais tout avoir en 2021, ça serait quoi? Et j'ai dit que 2021, c'est ouvert, au niveau professionnel, qu'est-ce que tu veux? Qu'est-ce que je veux? Exactement. Qu'est-ce que je veux accomplir? Le professionnel, qu'est-ce que je veux accomplir? Le spirituel. d'ici 2021 في السبيريتوال الدين شنو بغيت نتعلم بغيت نحفظ القران بغيت نحفظ شي صور بغيت نقرا شي تفسير بغيت نحفظ شي احاديث بغيت نقرا شي تفسير ديال شي احاديث بغيت ندير صداقات بغيت بلان دو شوز فكر شنو بغيت ندير tu n'es pas vous n'êtes pas obligé de dire spirituel تقدر دير قلت لك فينانس تقدر دير سوسيال تقدر دير ريلاسيون تقدر دير فامي تقدر دير بلان دو شوز رجعوا للويل اوف لايف عجله الحياه راه فيها المحاور واختار شنو هو prioritaire اللي عندك d'accord donc professionnel ça serait quoi هذا السؤال si vous devez tout avoir ça serait quoi شنو هو يكون في 2021 un exciting goal شي حاجه un objectif excitant pour toi Abdeslam professionnellement parlant في 2021 شنو يكون un objectif excitant بالنسبه لك انت ça serait quoi ونفكر ونكتب اشنو بغيت exactement oui sans limitation
je ne me limite pas. Je ne me limite pas. ما ناخذش بعين الاعتبار les problèmes اللي عندي. Les problèmes احنا غنهضروا عليهم في الاخر ديال الفيديو. نحيد الاعتبارات. Les problèmes, مشاكل, les situations difficiles, ainsi de suite. نحيدهم pour l'instant. Et je réfléchis. نطلق la réflexion ديالي. سي هاد المشاكل هذه اللي كندخلهم هما اللي كيخليونا on fonctionne pas les capacités optimales ديالنا. سي جوستومون هذا. انا جو بو با ما يمكنش دابا انا ما يمكنش ليا ودابا عندي هذا المشكل وعندي مع السيد مع هذا المشكل دابا وانا في الخدمه دابا هما كيفاش دايرين وما كيتعاملوش مزيان وجي با اسي دارجون ودابا ما يمكنش لي اسي دو سويت بس صافي ما كاين والو. on ne peut pas réfléchir في ان ديزير بحال هكا. دونك تيقول لك éliminer هادشي كامل. Si vous devez accomplir quelque chose, sachant que c'est possible, ça serait quoi? On peut faire au niveau professionnel, au niveau spirituel, au niveau développement. ديالي أنا عندي 2021, qu'est-ce que tu souhaites apprendre? D'ici 2021, شنو بغيتي تلقى راسك تعلمتي جديد؟ مثلا ça serait quoi? ونعرف هاد لي زوبجيكتيف ندير غير 3 في 3 ديال المحاور مختلفة ندير غير 3. وندوز لا دوزيام بارتي كي ليفور. شنو مستعد انا نعطي بروفيسيونيل. جو فو ديفينير جو فو افوار اون بروموسيون مثلا. ندير ان بلان كومون جو بو اريفي ا سا. شنو هما المسائل اللي خاصني انا pour devenir ce que je veux devenir, ainsi de suite. La dernière partie, donc هنا la partie pratique ديال comment on peut associer un désir في حياتنا العملية quotidienne. C'est de cette manière. ناخذ الويل اوف لايف نختار مسائل داكور اللي بريوريتير عندي انا ونحط فيها ان اوبجيكتيف ونفكر فيه فريمون ان اوبجيكتيف باسيونون بالنسبه لي انا بغض النظر على جميع الاعتبارات اللي عندي في الحياه ديالي. لا ديرنيير دي شوز هو انه اسكو فو بونسي كو بارن او لا ايديسون ما كانش عنده مشاكل. انا بعدا بالنسبه لي انا ملي كنتفكر الين كالير كتحيد ليا جميع الاعذار. انا بالنسبه لي الين كالير حيدت لينا حنا اون طونكو بيرسون حيدت لينا الاعذار. اون بيرسون اللي كانت عمياء ما كتشوفش وكانت ما كتسمعش وما كتهضرش الى اوبتوني دي ديبلوم يونيفرسيتير والعالم كامل كيعرف الين كالير وحققات هذوك المسائل اللي عندها لا فالور بالنسبه لها هي حيدت لينا الاعذار. ما خلات لينا ما نقولوش نجي عندها نقول لها انا جي دي بروبليم فينونسي. J'ai pas pu réaliser ce que je veux parce que j'ai des problèmes financiers ou là parce que عندي الخدمة ديالي la société ديالي elle n'est pas extraordinaire ou là mais il y a pas assez de conditions, les conditions ne sont pas favorables. شنو تقول il y a pas. انا بالنسبة لي الين كالير حيدت لينا الاعذار حيداتهم. une personne بيتهوفن كلشي كيهضر عليه. كلشي كيهضر عليه معروف شكون كتعرفوه. بيتهوفن كان ما كيسمعش. لويس براي اللي صوب لا ماشين باش كيقراو الناس اللي ما كيشوفوش حتى هو كان عمى. لويس براي و لي زيكزامبل بزاف لي زيكزامبل بوكو في هادشي. دونك ما عندناش العذر زعما المشاكل ديالنا العاديه ما عندناش. الين كالير جو كخوا با خلات لشي واحد فينا عذر ما يحققش ان ديزير. دونك فوالا طولنا عليكم شويه في هاد لا فيديو. Je vous remercie. خليو لينا vos commentaires. قولوا لينا شنو هما les désirs ديالكم. قولوا لينا si vous avez besoin de quelque chose, des exercices. Et je vous remercie de votre accueil, de votre temps et à la prochaine, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.